بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حبيت نعمل وصفة للسعال للبنتي، وحبيت تشوفوها معايا. بنتي مريضة وكملت تريتمون تاع دواء وما ارتاحتش، وواحدة نصحتني بالوصفة هذه وحبيت تشوفوها معايا. عندي هنا العشبة هذه نسموها احنا الشيح، نطحنه. الشيح مطحون، هذا مطحون. وعندي حلوة الترك الشامية، احنا نقولوا لها شامية، حلوة الترك، اي نوع من حلوة الترك. وعندي زيت الزيتون الحر البلدي، كما نقولوا زيت الزيتون الحر. وصفة سهلة خلاص. ندير مغرفة، ندير كمية قليلة، ندير مغرف صغير تاع الشيح. المغرف تاع قدر مغرف تاع حلوة الترك الشامية. ضيفوا كمية قليلة تاع زيت الزيتون البلدي الحر. نخلطهم مع بعض، مزيج مع بعض. حقيقة هذه وصفة جربتها ونجحت، وصفة للسعال كما نقولوا الكحة، ناجحة. وهي وصفة لنفس الوقت للديدان اللي في البطن. ضيف كمية من الزيت. خليط متجانس، خليط متجانس كما هك. مغرف الصباح على الخواء قبل الفطور، ومغرف قبل النوم. وان شاء الله تجربوها وتنجح معاكم. ما تنسوش اعجاب واشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وتحياتي اختكم هيلدا.